بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. كل سنة وانتم طيبين، ربنا يجعل رمضان دخل عليكم بالخير والهنا يا رب. النهاردة هنعمل مع بعض الكنافة بطريقة سهلة جدا في البيت، ومش هتستخدمي حاجات كتيرة، وان شاء الله تطلع معاكي مظبوطة. وخدي بس المقادير كويس، وان شاء الله تطلع معاكي زي ما انت شايفة قدامك كده، حاجة عظمة اهي. وفرت عليكي كتير، وهتعملي كل حاجة في البيت. عملنا القطايف مع بعض، وادينا هنعمل مع بعض الكنافة. معانا كده الخلاط، هتنزلي فيه بكوبايتين مية، وزيهم كوبايتين دقيق. نفس الكوباية اللي هتعايري بيها المية، نفس الكوباية اللي هتعايري بيها الدقيق، نفس الكوباية اللي هتعايري بيها النشا. كل المقادير بتبقى واحدة. وهنبدأ كمان نحط كوبايتين الدقيق، وننزل بكوباية نشا، وهتحطي معلقة ملح صغيرة، وهتنزلي كمان بأربع معالق زيت كبيرة، 4 معالق زيت. أي زيت عندك، حتى لو زيت تومين مش هيفرق معانا خالص، ولا هيبوظ طعمها. زي ما انت شايفة قدامك كده، وهضربهم بقى في الخلاط. وزي ما انت شايفة القوام الناعم الجميل اللي قدامنا ده. طبعا انت لو عملتي بالمضرب اليدوي هتحتاجي ان انت تصفيها. طبعا احنا ضربناها هنا كويس في الخلاط، فالحمد لله رب العالمين ما فيهاش اي تكتلات، هتطلع معاكي مظبوطة جدا. زي ما انت شايفة قدامك كده، هبدأ ان انا احطها في ازازة، اي ازازة عندك، او ممكن تعمليها باي طريقة تانية، هتطلع برضو معاكي مظبوطة. هقولك على كذا طريقة. هنبدأ بقى كده نجيب الإبرة بتاعتنا، وهنبدأ إن إحنا نسخّنها على النار، وهنبدأ نعمل ثقوب كده في إيه، في قلب غطا الإزازة. تعملي ثقب 1 أو 2 أو 3 زي ما تحبي. بس الأفضل إن أنتِ تضبّطي الثقب بتاعها، عشان إيه، تبقى معاكِ كويسة يعني. أنا عملتها ب3 وعملتها ب2 وعملتها كمان ب1. عملت كذا حاجة، وقُلت اللي يريحني فيهم أعمل بيه. وهابدأ بقى أجيب الطاسة بتاعتي كده، أي حاجة ممكن تعملي فيها، حتى لو طاسة ألمونيا تقدري إن أنتِ تعملي فيها، تدهنيها بس دهنة زيت صغيرة، وتبدأي إن أنتِ تشتغلي على طول. طبعًا أي شكل تاني بقى اللي أنا هاقول لِك عليه. شايفة الكنافة بتاعتنا عاملة إزاي. طبعًا أول طاسة معاكِ ما بتبقاش مضبوطة أوي، إيدِك ما بتبقاش لسه ضبطت، بتبدأي إن أنتِ تعملي، وما شاء الله ما بتاخدش أي وقت خالص على ما تنزّليها. طبعًا الطاسة معانا بتبقى سخنة، فما شاء الله زي ما أنتِ شايفة قدامِك الجمال. ممكن بقى تجيبي كيس حلواني، وتبدأي تنزلي فيه بالخليط، وتعملي ثقب واحد بس بالإبرة، وهيطلع برضه معاكِ نفس النتيجة. وممكن كمان تجيبي سرنجة، وتبدأي إن أنتِ تعمليه برضه بيها، هتطلع معاكِ نفس النتيجة. شايفة الجمال؟ طبعًا كل ما بتزوّدي الثقب، يعني تزوّديه في الحجم، بيبدأ معاكِ إن هي تكون تخينة، وبتبقى عاملة زي الكنافة البلدي. فإحنا ما شاء الله إحنا مرفّعينها على قد ما نقدر. طبعًا أول طاستين بس هُم اللي طلعوا معانا تخان شوية، على ما ضبطنا يعني الكمية، بتبدأي إن أنتِ إيه، أول حاجتين كده ما بيبقاش معاكِ مضبوطين، وبتبدأي إن أنتِ تضبّطي. ما شاء الله شايفة الجمال عاملة إزاي؟ وكلّه في البيت، وعندِك النشا في البيت، والدقيق مش هتكلّفِك أي حاجة. ما شاء الله أنا وزنت الكمية. أنا كنت جايبة كيلو دقيق، خدت منه الكوبايتين، طلعوا ما شاء الله ربع كيلو. جيت بقى وزنت الكنافة بعد ما عملتها، الله أكبر، عملت معايا 600 جرام. يعني كوبايتين دقيق هيعملوا معاكِ 600 جرام. ما شاء الله، يعني حاجة عظمة. ممكن تزودي الكمية تقليها انتي وراحتك. خايفة تعمليها، جربي في كوباية واحدة، تبقى كوباية دقيق، ونص كوباية نشا، وكوباية مية واحدة بس، وحبة ملح برضو، ومعلقتين بقى زيت. هتقلي الكمية يا تزودي الكمية، انتي وراحتك وانتي ومزاجك. وهتطلع معاكي زي الفل، زي ما انت شايفة قدامك. بسم الله ما شاء الله. طبعا احنا عملنا النهاردة الطريقة، وبكرة بإذن الله ايه، هنزل لكم طريقة بقى عمايلها، ان احنا نعملها مع بعض، ونشوف النتيجة بتاعتنا عاملة ازاي بعد ما عملنا الكنافة في البيت. وشايفة الجمال، حاجة كده الله أكبر. ومش هتكلفك كتير، ممكن تعمليها في رمضان من بالليل، وتبدأي ان انتي تعمليها الصبح وتطبقيها. ان خلاص خلصت الكمية، طبعا بطلعها على فوطة، وربنا يحسن ما بين ايديكم. ولو وصلتي لهنا سمعيني الصلاة على النبي، وقولي لي ايه رأيك في الكنافة بتاعتي. وطبعا انت شايفة قدامك هنا في حاجة، كذا حاجة تخينة كده، زي ما انا قلتلك. ده اول الطاسات يعني ان احنا عملنا فيها. بسم الله ما شاء الله، ما بتاخدش اي وقت. شايفة الجمال؟ اعمليها بقى، وقولي لي ايه رأيك في الكومنتات. وما تنسيش بقى تدعميني باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس، عشان يوصلك كل جديد. وعندنا الحصري مش في اي مكان تاني. وهنبدأ ان احنا نعمل مع بعض حاجات رمضان. وقلنا بقى نبدأ بالحلويات زي ما انت شايفة قدامك. ربنا يجعله داخل عليكم بالخير وبالهنا وبالسعادة يا رب. لا فاقدين ولا مفقودين، اللهم بلغنا رمضان. وربنا يحسن ما بين ايديكم جميعا. وما تنسوش بقى اللايك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.